مساء الخير يا حبايبي، يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده الحلقه بتاعتي مهمه جدا جدا ومختلفه جدا جدا على الوصفه اللي في قنوات اليوتيوب. ازاي انت هتقولي لنا ايه؟ هقول لكم ان انا هعمل لكم قنبله النهارده مختلفه جدا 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 على قنوات اليوتيوب. ليه بتقولي كده؟ لان انا شفت كل القنوات اللي عليها الوصفه دي. وصفتي النهارده سمك سنجاري. ازاي بقى؟ هقول لكم النهارده طريقه حلوه جدا جدا وهتعجبكم، وشويه ملاحظات قد كده علشان نطلعه بالمنظر اللي هتشوفوه ده. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس برمز الكل علشان قناتي تكبر بيكم، ودعمكم بيفرق. تمام؟ وانت بقى عليكي تحط اللايك وتشوفي وصفتي. يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا في مقاديرنا كده مع بعض. انا معايا سمك بوري كبير 2 كيلو. المقادير اللي انا هقولها دي ل2 كيلو. عايزه تعملي اقل هتعملي نص الكميه، عايزه تعملي اكتر هتضاعفي الكميه. تمام كده حبايبي؟ طبعا السمك ده انا فتحاه من البطن. ازاي؟ هي دي بقى المعلومه المختلفه على اليوتيوب. النهارده انا بتميز بالمعلومه دي وبقول لكم بجد بثقه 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 هتجربيها وهتدعيلي. انا ليه عملته من البطن؟ لان الظهور يا جماعه بتنشف. هتشوفوا بقى بعد كده اللحم بتاعنا جوسي ازاي من جوه. بعد كده ندخل على مقاديرنا بقى. انا معايا 3 جزرات مبشورين، معايا فلفل اصفر، فلفل احمر، فلفل اخضر، 4 حبات طماطم، كل ده مقطعاهم قطع صغيرة. معايا بصلاية كبيرة مقطعاها جوليان اللي هو الجوانح، معايا 5 فصوص توم مهروسين، معايا 4 ليمونات، 2 ليمونة شرايح و2 ليمونة صحاح. نخش على توابلنا بقى. ندخل على توابلنا. معايا كمون، كزبرة، ملح، ومعايا خل، ومعايا زيت. غير كده انا مش هحتاج. ركزي في الوصفة وانت عليك تحط اللايك. تمام كده؟ وبعد كده معايا عود شبت، عود بقدونس، عود كزبرة، 3 عيدان بس يا جماعة، ما نكترش عشان الخضرة ما تمررش معانا الاكلة. بعد كده انا نزلت بمقاديري كلها، وال5 فصوص توم نزلت بمعلقه وسبت معلقه، وهجيب بوله صغيره كده. ركزوا في الفيديو وتجربوه وهتدعولي وتحدي. انا نزلت هنا بمعلقتين ملح، ونزلت هنا بمعلقه ملح. هنزل هنا بمعلقه كمون، وهنا بمعلقه كمون، هنا بمعلقه كزبره، هنا بمعلقه كزبره. تمام كده؟ بعد كده هحط باقي التوم في البولة الصغيرة، وهحط معلقة زيت هنا ومعلقة زيت هنا. الخل هحط معلقتين كبار في البولة الكبيرة بس، مش محتاجينها في البولة الصغيرة، وهنعرف ليه دلوقتي. بعد كده هقلب البولة الصغيرة تقليب كويس جدا والبولة الكبيرة. عاوزة اقول لكم بس يا عمر، عاوزة اقول لكم بجد هتاكلوا من ايديكوا سمك رهيب. انا دخلت مطعم قبل كده، طلبت 3 سمكات، طلبت سمك، طلبت رز صيادية اللي هتشوفوه دلوقتي، اكلت سلطات طحينات وكل حاجة. بعد ما اكلت ابص بقى طبعا عند الكاشير يقول لي 320. قلت ليه؟ طب ما انا اعمله في البيت، واقسم بالله طلع احسن من المطعم ب100 مرة، وانا واثقة في كلامي. وطبعا لان كل اللي داقوا من ايدي ما شاء الله كله كان بيقول ما شاء الله والله العظيم. هعمل الليمونتين، هعصر ليمونة ونص في البولة الكبيرة ونص ليمونة في البولة الصغيرة. بس يا عمر قلت لك لما اسجل هنلعب، اسكت. هقلب البولة الكبيرة تقليب كويس، وهسيبها لغاية ما نشوف الخطوة اللي بعد كده.
نصيحة كده يا حبايبي، عايزاكي طول ما انت واقفة في المطبخ يكون مزاجك حلو، تكوني بتضحكي. ما انت لو عملتي الحاجة وسحنتك مقلوبة الحاجة هتطلع وحشة جدا. فانت لما تعمليها كده بمزاج وانت بتضحكي وحاجة حلوة طبعا هتطلع من ايديكي زي السكر. بايظة دي، بايظة يا عمر، بايظة اهي، بايظة خلاص بقى. بعد كده البولة الصغيرة الخلطة اللي عملتها فيها التتبيلة دي هحط في كل سمكاية نص معلقة علشان نتبلها بيها. الله يا سيدي، الله ده انا عاوزة اكل منه تاني. انا لازم اخلي كل واحدة في مصر وبره مصر طبعا اللي هخليها أستاذة في الأكل. أنا هخلي كل ست بيت شيفة كبيرة جدا جدا جدا، بس تركزي معايا وتعملي لي اشتراك وتعملي لي لايك. بعد كده أنا جبت الصاج بتاعي، حطيت فيه ورق فويل علشان لو أي حاجة نزلت ما تعكليش الصاج. بعد كده قطعت 4 ورقات انصاص كده على قد السمكة، والأربع سمكات هحط فيهم كل واحدة نقطة زيت وادهنها بالطريقة اللي انت شفتوها دي، وهحط فيها السمكة. هنجيب بقى الورقة التانية قدامكم اهو، وهحط فيها برضو معلقة زيت وهدهنها. ليه بقى الزيت؟ لازم نفسر كل حاجة بنعملها طبعا. الزيت بقى علشان السمكة ما تلزقش في الورق وتطلع كده بأمان وسلام. رأيكم في المعلومة الجميلة دي؟ طب انا ما خدتش بالدور ليه والنبي؟ راح اسيب واحدة واخد التانية ليه؟ يلا بقى. انا يا جماعة والله بجد انا بتعب علشان اوصل لكم المعلومة بدقة، تمام؟ بعد كده هنزل على كل سمكة بمعلقتين من الخلطة الرهيبة الروعة دي اللي ريحتها بجد كانت قلبة الشقة قبل ما ادخله الفرن اصلا. هتجربي وهتعملي وهتدعيلي. ايه ده؟ ليه يا عمر كده؟ بعد كده انا هقعد اقفل حته الورقه دي على قد السمكه لغايه ما اعمل لها كده زي قارب، زي طبق حاجه حواليها كده، علشان واحنا بنقدمها تطلع جميله في الطبق كده، تمام؟ بالورقه، ما احنا هنقدمها بالورقه الفويل دي زي ما بتجيلنا في المطعم بالظبط. هنعمل مع بعض السمكة التانية بنفس النظام، لسه ما خلصناش، ما تسرحوش، كملي بس الفيديو معايا للنهاية. بجد انا عاوزة اقول لكم ان الالوان مبهجة، الالوان مشهية، الالوان دي عاوزة تتاكل من قبل ما تدخل المطبخ، الفرن سوري. انا بنسى ليه. هنعمل برضو كده، نقعد نلفها حواليها كده لغاية ما نعمل قارب او طبق. ولد ومخصماك بس. بعد كده انا هجيب صاج تاني بقى علشان السمكتين التانيين، وهنشوف هنعمل ايه. بعد كده خلصت العصارة بتاع التتبيلة، مش هرميها، هحطها على اللحم كده من الجنوب وزي ما انتوا شايفين كده والراس عشان تشرب من التتبيلة. وبعد كده بقى هنبدأ نحط شرايح الليمون. فعلا يا جماعة معلومة والصح، السمك البوري السنجاري لازم يتفتح من بطنه. انا شفت طرق كتيرة جدا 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 كله بيفتحها من ظهرها، تدخل الفرن الدهور تنشف، السمكة ضاعت، صح؟ يبقى تعملي بقى الطريقة دي وتدعيلي، اهم حاجة دعوة من قلبك ليا.
هنبدأ بقى ان احنا نرص الشرايح الليمون كده براحتك بقى على السمكة. سمكة بتعمل سمكة يا اخواتي والله. رصي بقى براحتك. انا قعدت افنن كده مع نفسي يعني. اصلا يا جماعة اهم حاجة الجرنشة بتاع الطبق هي اللي بتفتح النفس. مش بيقولوا العين بتاكل قبل البطن؟ فعلا جرنشة الطبق كده هي اللي بتفتح نفسك وتخليكي تقعدي بمزاج. بعد كده محضرة الفرن على درجة حرارة 200 من فوق ومن تحت. هتدخل معانا يا جماعة تلت ساعة بالظبط، 20 دقيقة، وتطلع بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. حاجة كده الله اكبر. انا بس مش عاوزة اعملها عشان في التقديم تبقى حلوة، بس حاجة جميلة. بعد كده بقى انا عملت سمك، بقول سمك، عملت رز صيادية. هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن بوكس اللي هو صندوق الوصف. عملنا بابا غنوج، عملنا طحينة، معانا بصل اخضر، وطبعا انا نسيت احط لكم السلطة. هحطها لكم هتشوفوها دلوقتي لان زعلت قوي ان انا ما قدمتهاش. ده السلطة دي اساسي. وما تنسوش اللايك بقى بتاعنا يا جماعة. شايفين طبعا هقول لكم انا عملت رسمة الرز دي ازاي. السلطة اهي. رسمة الرز عملت في طبق طقم السمك اللي عندنا كده، حطيت فيه رز على هيئة سمكة زي ما انتوا شايفينها، وقمت قلباها في الطبق. طلعت بالمنظر اللي شفتوه ده. والسلام.